لا يمكن طبسوا للتليفون بوشنها. ما بفتكر، بجوز يكون الخط فصل معه. شفت كيف طلع تليفون؟ قلت لك تليفون تقول لي راديو ترانزستور، انا اللي خسرتك الشرط، هات شوف. مزبوط، ما تضحك انت. خد خيو هي 100. لا الشرط كان 200. لك مزبوط 200، هلا بدي احذرك حزوره، اذا حزرتها بتاخذ 100 الثانية، ما حزرتها بيرجع الحق لاصحابه. ماشي. حذر فزار، ليش اهل التخريمه بس علقوا مع الجمارك ما بيقوصوا بهالاصبعه هاي؟ لانه هي اصبعتك انت، ما اصبعت اهل التخريمه، كيفني معك؟ بسم الله الرحمن الرحيم، نعم شو جني انت بلا شو عرفك؟ كيف حزرت؟ خدها. حوطتك بالحيق والمي. قال كيف عرف؟ قال صرت محذره اياها 75 مليون الف مرة، كيف ما رح يعرفها؟ شو بعرف نسيت؟ خد خيا حلالك زلالك. شو ده؟ دايني 100 ورقة بلا؟ كان بودي، بس العين بصيرة والإيد قصيرة والحالة صعبة شوي هالأيام. والله بعرف ما معك ما معك بعرف. يلا على السيارة، على السيارة، روح. تابعوا البحث يا ابو نادر، واحنا اذا رجعوا واستخدموا الجهاز وشحنوه بنجيبهم بطريقتنا عن طريق الشبكات. ديروا بالكم. حاضر سيدي، الله معكم. لك روح حافظ ناقص منك ومن غيرك. ان شاء الله ما بيضل واحد بالضيعة. تعال شرفكم. قول يا فزان. عم عمانة عميد تربان عم بشحن. منيح ارتحنا، ما ضل في عنا حدا. هلا الواحد اذا حط راسه ونام ما في حدا بيزعجه بشيء. هاي يا حبس.